علاقتي أنا بالنادي الناصر. يعني أنا عيل صغير، يعني أنا عندي صورة في الملعب أنا ما نتذكرهاش، في ال70، ممكن عمري 6 سنوات. احنا نعرف بعض بقالنا قد ايه؟ من واحنا عيال صغيرة. كفاية بقى له. مع فريق النصر. علاقتي بالنادي، أنا عيل صغير ونادي النصر نادي مازال صغير. لا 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 لا. لا لا لا. يعني مع بداية السبعينات احنا نادي صغير. لأن جمهور النصر زمان كان خليك من حتى الجمهور البداية. لا بص، ما تعيطش، مش عايزك كده، ها؟ اجمد، لسه اللي جاي جامد. خليك من الجمهور. الأندية في ليبيا كبرت مع بعضها. يعني لما نجو نشوفوا الأهلي والهلال والنجمة، الاتحاد والأهلي الطرابلسي، هذين في درنة كان الاتحاد درنة، هذين أندية الدارنس كبرن مع بعضهن. انت عرفت؟ انت عرفت؟ انت عرفت؟ انت عرفت؟ يعني لما تجي النصر، لما نجي ما عندناش، ما كانش، كان وجودنا لما نجي نتكلم في الستينات كان وجود بسيط جدا. صبرنا لك كثير والصبر ما داير ينفع معاك يا معفنة. والأندية هذه كبرن، وانت نادي صغير، انت كنت نادي صغير. انا هموت، طلعيني فاصل شوية ريح، انا جالي كل امراض الدنيا.